بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الملك يومئذ الحق للرحمن، وكان يوما على الكافرين عسيرا. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد.